السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه مزيانه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد الشهيوه خفيفه ظريفه كتوجد دغيا وصحيه وبنينه. وصفتنا ديال اليوم عبارة على فخيدات ديال الدجاج بتتبيلة جد رائعة. كيجيو بنان بزاف وصحيين، خصوصا واننا غادي نطيبوهم ان شاء الله في الفران، وغادي نرافقوه بواحد طبق ديال الارز اللي كيجي حتى هو خفيف وبنين. غادي نتقاسمو معكم دابا ان شاء الله. بالنسبه للتتبيله اللي غادي نحتاج في هاد الفخيضات هادو، عندنا زيت البلديه، معلقه كبيره ديال الحامض معصور، معلقه كبيره ديال لا موطارد، شويه ديال الملح، نديرو بحساب لا موطارد والحامض باش ما يجيوش مالحين بزاف، راس معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال سكينجبير، ونص معلقه ديال الخرقوم البلدي، وواحد ضريس ديال الثومه محكوك. واللي بغى يدير الثومه بودره يديرها، كتبقى اختياريه. والسودانيه انا درت واحد نص معلقه ديال السودانيه، كتبقى اختياريه، اللي بغى يدير الحار يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. وغادي نستعمل فيهم واحد شويه ديال اليازير مطحون. ودابا غادي ناخذ هاد المكونات كاملين وغادي نديرهم على هاد الفخيضات هادو. غادي نشرملوهم مزيان، وغادي نغطيوهم بالسلوفان، وغادي نخليهم يتشربوا شويه هذيك العطريه شحال ما قدينا. الا قدينا حتى ليله كامله، علاش لا؟ ساعتين، ساعه، 3 ديال السوايع، شحال ما درناهم مزيان باش كيتشربوا مزيان هذيك العطريه. وان شاء الله عاد غادي ندخلوهم الفران، نديروهم في واحد الطاوه مدهونه بشويه ديال الزيت، وغادي ندخلوهم الفران يطيبوا. وملي يطيبوا ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. بالنسبه للمكونات ديال الارز اللي غادي نرافقوا مع الفخيضات، عندنا الرز، الكميه اللي نتوما باغيين ديروا. بالنسبه لي انا درت زلافه مع مراش، الرز كلاصي، فلفله حمراء، فلفله خضراء، بصله مقطعين مربعات صغيره، وواحد خيزوه درتها في الحكاكه، يعني حكيتها في الحكاكه الغليظه، 2 معالق كبار ديال مركز الطماطم، واحد المعلقه كبيره ديال قزبر ومعدنوس، 4 كاس ديال الزيت العاديه، شويه ديال الملح، راس معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره، واحد نصف ضامه ديال زعفران،
ها هي، وواحد معلقه كبيره ديال الزبده، وبودره ديال الثوم. الا بغيتو ديروا الثوم العادي ديروه حكوه، انا فضلت اني ندير البودره ديال الثوم. وبالنسبه اللي بغى يدير شويه ديال الهريسه اولا شويه ديال السودانيه يديروا. انا ما درتوش حيتاش درتهم في الفخيضات، كثرت شويه السودانيه. هذاك الشيء علاش ما بغيتش ندير كلشي حار، وباش بنتي تاكل معايا الروز. غادي نبداو على بركه الله. انا غادي نطيبو في واحد القاميله انا شعلت عليها. غادي ناخذ الزيت هو الاول، بسم الله. غادي نضيف عليه معلقه كبيره ديال الزبده، غادي نضيفوا هاد الخضيره هذه كلها، البصله والفلفل وخيط الزوق. غادي نسوطيو هاد الخضيره هذه كيف ما كتشوفوا. غادي نسوطيوها مزيان. غادي نضيفوا شويه ديال الملح، وغادي نخليو هاد الخضيره هذه تسوطى لينا مزيان في هاد الزيت والملح، وعاد نكمل معكم المراحل. من بعد ما تقلات لينا هاد الخضيره هذه مزيان، الخضيره كلها كتدبل، غادي نزيدو عليها الرز. وغادي نضيفو هاد العطريه، واحد راس معلقه ديال الكمون. صراحه ما عقلتش واش قلتها لكم قبيله في المكونات او لا. الكمون ما تكثروش، غير واحد راس معلقه، خصوصا الا كان كمون بلدي، راكم عارفين كيكون مجهد شويه. وغادي نضيفوا شويه ديال الثوم بودر اولا محكوكه كيف ما بغيتو. غادي نضيف القزبر ومعدنوس، وغادي نضيف هاد مركز الطماطم. بالنسبه لي انا راه كانت عندي في الكونجيلاتور. غادي نخلط العناصر كلها مع بعضياتها، وغادي نضيف عليهم الماء طيب. بالنسبه لي انا رانا طيبته، ها هو راه سبق ليا طيبته في المخرج. انا غادي نضيف كنضيفوا الماء اللي غطي لينا هذا الرز، ومره كنجيو نطلوا عليه ونحركوه. هادشي بالنسبه الى طيبتوه في شي كاسرونه اولا في شي قاميله بحالي. اما الا درتوه في الكوكور سدوا عليه وديروه على نار مهيله، وراه دغيا كيطيب، ما كيشدش الوقت بزاف. وهذا البنات هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا الفخيضات ديال الدجاج كيفاش كيجيو محمرين، واكيد بنانين وصحيين كيف ما شفتوا معايا انهم طابوا في الفرن.
وهذا هو الرز ديالنا. شوفوا كيفاش كيجي، صراحة كيجي بنين بزاف وكيجي مفرز كيف ما كتشوفوا معايا حبة حبة. رافقتهم بواحد سلطة فيها شوية ديال المطيشة والخيار والفجل، شوية ديال الخيزو والكورنيشون ولي صوص اللي احتاجهم. كنتمنى الطبق ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، غير جربوه ما غاديش تندموا عليه، كيجي بنين بزاف وصحي. الى عجبكم الطبق ديال اليوم ما تنسونيش من اللايكات وتعاليق ديالكم الزوينين. وإلا كنتي اول مره كتشوفي لاشين ديالي تابوناي عندي وضغطي على الجرس باش يوصلكم كل جديد. حتى لهنا غادي نكونوا سالينا لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. تهلاو في راسكم والى الفيديو الجاي ان شاء الله.